صباح الخير عليكم خوتي، ما شاء الله. هاد الفيديو جديد، كيف ما بزاف ديال الدراري طلبوا مني وبزاف ديال الدراري كيسولوني في انستغرام وفي فيسبوك شنو هما الخدامين اللي مطلوبين هنايا في فرنسا، وشنو هما الخدامين اللي يقدر يتعلم ليهم بنادم قبل ما يطلع لهنايا ولا. ومن هنيت غادي ن partager معكم انايا كيفاش لقيت الخدمة هنايا، كيفاش في واحد الظرف قليل، يعني واحد الوقت اللي قليل. كنت العفو، ربي فاش كيبغي يسهل عليك ما كتعرفش منين، فهمتوا؟ ربي فاش كيبغي يرزقك ما كتعرفش منين كيرزقك. الحمد لله، كيف ما الدراري متبعين معنا فيديوهات من اول، من عارفين يعني القصة كيفاش راه غاده. كنت لكم ال foyer هاد النهار، يا تصورت لكم مشيت عند كريم مكناسي، تحياتي ليه من هنا، رجوله في ديجون. من بعد الدراري اللي تفرجوا في فيديو راه عارفين اشنو مشيت ندير وشنو صورت وكيفاش. اللي ما تفرجش في الفيديو غادي تلقاوه لتحت في صندوق الوصف. مشيت عند كريم، يعني كان بلا ما ندخل لكم في الفيديو شنو درت فيه، اللي ما تفرجش غادي يلقاه لتحت في صندوق الوصف. المهم الحمد لله، ربي كيقول لك تحركوا ترزقوا، يعني مشينا تحركنا، بغينا نقلبوا على راسنا، فرقنا النوامر ديالنا، بقينا كنقلبوا على خدمة. في واحد الظرف اللي قليل ديال 3 ايام ربي سهل علينا بخديمه. باش تعرف هنا راه خدمة تقدر تجيب ليك السكنة، بالخصوص الا كانت عندك الحرفة. ماشي كنهضر لك على خدمة الفلاحة ولا الفلاحة، ربي سهل على اي واحد. الفلاحة كتمشي كتقلب على راسك في الكرا وفي الخدمة بجوج. باش كتكون عندك شي صنعه هكايا، يا ميكانيك يا صباغ يا نجار يا شي حاجة كيما هكايا، يقدر ال patron اللي غادي تخدم معاه عنده بيك الغرض، غادي ضروري يدبر لك، يعني ما يقدرش يفرط فيك. بحال هادشي هذا اللي طرا ليا انايا، يعني انا الحرفة ديالي كنخدم حلاقه، الحمد لله. فاش اللي شافني ال patron هو كان ضروري محتاج على خدام، ضروري خاصو شي واحد يخدم معاه، وهذا صافي هي هذيك دبر لينا على السكنة. الحق انايا كنخلص السكنة ديالي، من بعد غادي ندير نقول لكم شحال الثمن السكنة وشحال المصروف هكا، شحال تقدر تاكل، شحال تقدر توفر، داكشي بوحدو بلا ما ندخلو شي في شي. المهم اليوم الحد، هاد اول حاجة. دابا الساعة 1:55، ما عرفتش تبان لكم ولا لا. 1:55. البارحة باش تعرفوا هنايا الخدمة ديال الحلاقة عندك كتكون واعرة، ديال الخدمة مزيره عندك الجمعة والسبت، حيت الجمعة بالليل كيبدا ال week-end، السبت ال week-end، الحد كنخدموش، حيت الحد صافي الناس ما كيمشيو لا week-end لا والو، هنايا عندهم système بشكل الجمعة والسبت كيقصروا، والحد كيدوشوا يشربوا قهيوه وينعسوا بكري باش الصباح كينوضوا يبداو سيمانه جديدة عاوتاني، سيمانه ديال الخدمة جديدة. المهم ما عليناش. البارح من 8 الصباح وانا واقف الخدمة مزيره وحدي في الصالون. غنمشي دابا للصالون وغادي نوريكم كيفاش دايرة الدعوة. الخدمة مزيره بزاف، يعني ضروري غادي خص شي واحد يعاوننا من بعد، حيت واحد في الصالون ما يزططش، وبنادم خصو يجي ما يجلسش يبقى يتسنى بزاف، بنادم يجي يجلس يحسن يمشي بحاله. هادشي اللي عندهم هنا في فرنسا، ما عندهمش، ما عزيزش عليهم يبقى جالس بزاف يبقى يتسنى، ما عزيزش عليهم، خصوصا الا كان client ديالك يقدر يتسناك. اما الا كان واحد جا جديد يلاه باغي باش يرجع client ديالك، ولا يلاه اول مرة غادي يجي داك الصالون، خصك باش غادي تكسبو خصو ما يجلسش يبقى يتسنى بزاف، وفاش يجلس تعنى به مزيان، تهلا فيه. وهذا المهم هي هذيك. بقيت من 8 الصباح حتى 8 ديال الليل، ساليت الخدمة، مشينا قصرنا شوية، شربنا قهوة وهذا راكم عارفين، جبدنا عليها بنعسه حتى الصباح حتى الوحدة. والله الا الوحدة دابا اللي فقت نضت وجدت في ساعة ديال المكانة فطور على قد الحال. غادي نفطر دابا ونمشي للصالون وغادي نوريكم الصالون كيفاش دايرة، وغادي ندوي لكم تمايا على الحرافين اللي مطلوبين وبنادم شنو خصو يجيب معاه هنايا. تحية للدراري كاع، بزاف الدراري كيدخلوا كيقول كنوار عطيتينا courage باش وصلنا. يعني الدراري ولاد الناس باينين اللي راهم استافدوا منا واستافدوا من التجربه، راهم داروا داكشي بالطريقة ديالهم الخاصة عاوتاني، وراهم هنايا ربي يسهل عليهم. واللي مازال ربي ما سهلش عليه مازال ان شاء الله يسهل عليه. بنادم ما يقنطش، وهذا فهمتوا، بنادم ما يقنطش، ربي راه نهار فاش يكتب لك تخرج راه ما تعرفش منين غادي كيفاش بزاف ديال الحوايج. حنا بدينا فاش كنا في الطريق، نهار ربي كتب علينا ندخلوا لهاد البلاد هادي راه ما كناش عارفين، يعني في ديك الليلة ولا ديك اللحظة ما كناش عارفين ديك الليلة غادي نضربو غادي ندوزو. ربي فاش كيبغي يكتب لك شي حاجة راه كيكتبها لك. تحياتي للدراري اللي راهم يقول لك عطيتينا courage وبفضل ديالك حنا وصلنا. تحياتي لكم، حنا خوتي غير سبب وريناكم الواقع شنو فيه، وانتوما ربي يسهل على اي واحد. راه ما كنشجعوا لا على هجره لا والو، بنادم باش ما لقى يجي قانوني، ربي يسهل على اي واحد. دابا غادي نفطروا ونكملوا لكم فيديو ان شاء الله. عملوا شوية الزيت البلدية. نسيت اهم حاجة، الكمون. الكمون اهم حاجة. داكشي طلع يا سلام، شوف كيفاش داير العالم. تخممش بنادم حضر داكشي ديالو عاد. مولفين حنايا الجولة من المغرب ماشي حتى لهنايا. والله الا الريحة ديال الكمون مع الماكلة شي حاجة، الريحة ديالو يا سلام. بسم الله. كتفيق كنحل عيني مع هاد المنظر، هذا الشجر هنا يا سلام. داك النهار فاش فرقت النماري ديالي في تيجو راه تما ربي سهل علينا من بعد واحد يومين، والله الا يومين من بعد داكشي فاش فرقت النماري ديالي جاب ربي التيسير، الحمد لله على كل حال. يا مرضي الوالدين وقلبو بيض عمر ربي خايب. بنادم بوراقي، بنادم بالوراق ديالو والله ما يعيش هاد الحياة اللي كنعيشوها حنايا، حياة السعادة مع الكمون. الكمون والله إلا السعادة. شي بنادم بوراق ديالو والله كيقولها لي الصديق ديالي اللي كنت جالس عنده، قلت بنادم راه بوراق ديالو هنايا وما لاقيش هادشي هذا اللي لاقيه نتايا. الحمد لله. علاش؟ انايا عندي رضا الوالدين والدعاوي ديال الناس الزينين. اما وجوه الشرع والله واخا تبقى حاضي طول حياتك ما تصور والو. سير روح دابا دير لك حاجة تلهى فيها كما قال لك بلال. انا خوت بلا ما نطول عليكم فيديو، نمشي للصالون وغادي نكمل لكم ان شاء الله فيديو تما. دابا خوتي نمشيو للصالون باش نوريكم كيفاش دايرة، نوريكم كيفاش دايرة الدعوة تمايا ونكمل لكم فيديو تما. شدو السعسول فيه شي كتابه بعدا فيه والو. هادي هي العمارة فاش كنسكن هنايا، هي هادي. ماشي ساكنة انا الفوق كاع باش نشد ال ascenseur ال deuxième étage بالحق هانية ماشي مشكل. الدعوة كيفاش دايرة؟ لا ركبت وما درتش، ركبت وما وركتش على. Zéro. بقيت كنتسنى يهبط. Rez-de-chaussée. Ouverture des portes. هي هادي راه كاميرات، ما تخممش. انت كتبرك على هادي باش كيتحل الباب عاوتاني وتخرج بحالك. يلا وصل للصالون خوتي، وغادي نكمل لكم تمايا فيديو. واخيرا وصلنا الصالون، هو هذا. جيت على الشارع، جاي على الشارع، الشارع الكبير، الشارع الكبير اللي كيدي من ديجون لمارساي. الباري جو عاد كيشوف فيه كيقول كيفاش هذا فاتح النهار ديال الحد. والله الا كيشوف فيه كيقول كيفاش هذا فاتح النهار ديال الحد، كيفاش دار الناس خارجين يمشيو يتساراو وانا فاتح نخدم. ماشي فاتح نخدم، فاتح nettoyer مع البارح كما قلت لكم عييت ما تشمساي، صافي جمعت غير شوية الحالة ومشيت وخليتها، قلت حتى الغدا ونجي nettoyer شي شوية باش الصالون السيمانة كاملة يبقى نقي فيه ريحه زوينة، وهذا باش بنادم الا دخل كيلقى داكشي ناضي. غنضرب بكم دورة تشوفوا الصالون كيفاش داير. هانتوما هو هذا التلفازة هي هذه. الصالون باقي جديد الصراحة ديال الله، باقي الله كيفتحو. الثلاجة اللي بغا العواصر شي مناض شي حاجة خوات تنعاودو نعمروها. ناري واحد ال client هو داك جاي من ليات، الله يحفظو صافي. اليوم والله ما بغينا نخدمو ولا اني ما نعرف. اش غادي ديرو، خدمو على راسنا. Bonjour, ça va؟ Oui. Attendez, attendez. يلا, allez-y. Je t'attends, mon tonton. يلا سالينا نشطبو شي شوية. جا واحد اللي والله باش تعرفوا ما كنتش عوان نخدم اليوم، سبحان الله رزاق. انا جاي اليوم باش غير nettoyer، صدق مع فتحت وانت ديك اللعيبة اللي كدور على برا باش كتبينك واش راك حال ولا لا، ما كنتش شاعلها. غير هذا déjà client déjà جا عندي هو وولادو، حسنت ليه. حتى دابا جاب ولادو بجوج وهو حسنت ليهم شوية، عاوتاني فاش ساليت ليهم جاو ناس اخرين. المهم هانتوما باقي الله باغي نبقى نشطب. يلا نبقاو شي شوية الحالة باش ما تقولوش هذا راه طرق علينا. والله اليوم لحد ما كنتش عوان نخدم الحق هانيه ماشي مشكل. حنا يلاه بادين جداد نخدمو، كاين الحد كاين الاثنين، كي ما عندناش مشكل. غير هو اللي déjà الحد الفايت فتحت ما كانتش فيه خدمة مزيان، داكشي باش ما بقيتش باغي نبقى نفتح الحد نبدا نرجع. قلت اليوم غير نجي nettoyer صدقنا خدمنا شوية. المهم غادي نشطب nettoyer شي شوية ونعاود لكم على ال plan كيفاش. الدراري اللي كيسولوني على الحرافي اللي يجيبوا معاهم، انا جاوبكم هو الاول باش nettoyer في مرة ونصدق قبل ما يجي شي واحد عاوتاني. ونصدق انا اليوم ما باغيش نخدم، والله بلا ما نبقى جالس هنايا. المهم كي قلت لكم خوتي، هنايا الدبلومات اللي خدامين ولا الحرافي اللي خدامين، انا نشوف اي حرفه تكون عندك في اليد ما ضيعاش. شي واخا يكونوا عندك جوج ثلاثة ما ضيعش، كلما كانوا عندك الحرافي كثر كلما كتكون انت ديما زايد على داك اللي عنده شي حاجة قليله ولا اللي ما عندوش في مرة، فهمتوا؟ بنادم يقول لي جيت انا بلا حرفه بلا والو، normal جي بلا حرفه بلا والو غادي تكرفس شي شوية، الحق ماشي مشكل. المهم اللي بغى ما يتكرفش وبغى يخدم بخدمة ديالو، فهمتي، يخدم بالقيمة ديالو، يجي مع حرافي. بحالاش عندك حلاقه، عندك ميكانيك، عندك صباغ، عندك المني، عندك جليج، السدور، الطولي اللي كيخدم الطولي ديال الطوموبيلات. المهم هادو دابا اللي بانوا لي انا مطلوبين هنايا. كانت شي حاجة اخرى ندير نقولها لكم، دخلوا عند الانستغرام ديالي هو هذا، اللي تلقاوه تحت في صندوق الوصف غادي تلقاوه. اللي بغى يسول على اي حاجة مرحبا. المهم هادو هما الحرافي. بالخصوص غادي ننصحكم انايا بالحرافي اللي ساهلين باش تعلم ليهم وخدامين هنا. عندك بحال البني، عندك بحال حلاقه، عندك بحال ميكانيك كيشد بزاف. ميكانيك كيمشي حتى لعامين. الا بغيتي دير mécanique électronique خاصك تمشي حتى لواحد عامين، وداكشي كيبغي القراية. انا هادشي اللي بان لي انايا. شوفوا ال soudeur ولا ال soudeur ولا البني ولا الحلاقة ولا الجليج، هادو كاع ساهلين باش يتعلم ليهم بنادم وفيهم الفلوس هنايا. واللغة، اللغة ضرورية، اللغة ما كانش عندك اللغة تعاني. واخا راه كيفنا حنا دابا، حنا الحمد لله عندنا الحرفة في اليد، الحق اللغة ما كايناش كنتصنطحوا مع بنادم. تخيلوا اقسم بالله تا جا بوليس هنايا حسنت ليه، بقينا كنهضروا انا وياه شي شوية، شوف الفرونسي ديالي ماشي هي هذيك. قال لي هضره جبت هضره، قال لي انا راه بوليسي وهذا. اسمعت بوليس والله الا بقيت كنترعد اقسم بالله. قلت ليه انا راه عندي ال nationale italienne وما تخممش. انا الحمد لله ان شاء الله دابا هي contrat كاينه هانيه، اللي بغى يشريها يشريها، اللي ما كاين حتى شي مشكل. نوريكم حتى ال contrat هنا، ها هي contrat شي كاين عند بنادم ما يدير. شحال هادي كنا كنقولوا يا بنادم يقدر يشريها لك يقدر كذا، الحمد لله contrat كاينه. عطاونا الدولة كتعطيك اذن ديال العمل، داك اذن ديال العمل كتمشي كتقدم به لشي patron الا بغى يتعامل معاك، كيقول لك جيب لي غير اذن العمل من عند الدولة بانها موافقة نخدمك، حيت هنايا الدولة ما تقبلش بك تخدمك. ولكن كاين واحد القالب اخر كديرو باش الدولة كتقبل عليك باش تخليك تخدم. une fois كتعطيك ديك الورقة باش يمكن لك تخدم، كتمشي كدير ال patron كيدير لك عليها contrada بال passeport، ماشي contrada بالعيبه الاخرى اللي على بال الدراري دايرين هنايا، contrat على passeport. باش الا جا عندك بوليس كيلقاك contrat على passeport régulier، اما الا جا لقاك contrat على ديك اللعيبة الاخرى اللي عارفينها الدراري اللي هنايا، هذيك راه صعيبة، فيها الحبس وفيها ال déport وفيها بزاف ديال الحوايج وفيها الكيت وفيها المهم على حساب ما يلقاوكش دايرتي. الا عماك الله بنادم الا عمل الله ودارها ما يديرش ديال فرنسا، دير ديال شي دولة أخرى، دير ديال السبليون ديال الطاليان ديال هنايا ما ديرش. إلا درتي ديال فرنسا راه يغدروك. هو هذا خوتي التالي ديال الفيديو. يدي شاري جرحتها والله حتى جرحتها البارح على جوج بال rasoir. هادشي اللي كاين اخوتي. نسينا شي حاجة خليوها لنا لتحت في التعليقات ونديرو لكم عليها فيديو.